زعلت ليش طقت ما هيك؟ أنا كمان زعلت مثلك. بس تتذكر لما كنت أنا وياك نرقد وراها وهي طايرة؟ يا ترى لوين كانت تروح؟ كانت الماما تقولي هاي الفقاعات حاملة أحلامكم، أتمنى شي وانت عم طيريها. كنت أحلم وأتمنى كتير لو وقت توقف كل شي وضلينا بألف فقاعة صغيرة وما طارت. هذا أحمد عمره 13 سنة، مثله مثل أي طفل بهذا الحي. كان مفكر يكون شي، بس الواقع فرجاه شي تاني. نزح لهون هو وأهله من 2 تقريبا، بس ولا مرة فكر إنه الصف اللي كان يدرس فيه نفس الصف اللي صار لاجئ فيه. هلأ من الطبيعي يتحول صف أحمد لبيته التاني، بس اللي ما طبيعي تتحول كل حصص حياته لحصة وحدة، ويكون عنوان الدرس فيها كيف بتعيش بمساحة ما بتتجاوز 5 كيلومتر وانت بعمر 13 سنة. هيك هي الطوش هذا انت ليش بتشتغلي هيك بتشرف عند العالم بالبيوت؟ مشان شو؟ عشان أي سلة. واهلك شو بيشتغلوا؟ طين. كم شخص اهلك؟ 5. بس انت بتشتغل؟ بس ابوك؟ أنا كان بشتغل بس وقعت إني أشلو تحت. ما بينزلوا تحت؟ لو ليه؟ أنا ما عم خلوني نروح. منين يمرق؟ من حاسس طيب ما بخافوا عليك اهلك؟ أهلي بخافوا علي من الضرب. من الضرب؟ بس صار ضرب برجع على البيت. فورا بترجع؟ تترك الشغل بترجع؟ بطلع الشغل عادي. عادي. تدفع حق الخبز؟ غالي؟ لا رخيصة. تعطي 100 بيعطيك بالطيب برسلك 25. يعني بتوفي معك انت؟ ببيع أنا 50 صرت أربح أنا. صار آه، إذا أنت اشتريتها ب50 وبيعتها ب50 ما بتربح شيء. لا اشتريت ربطين، بعت الربطين
بعطيته 100 أعطاني 25 و5. يعني حقهم 70 هذا. إيه وانت بعتهم بقد ايه؟ ب50. خسرت. لا ربحت. لا انت دفعت 70. بعد كل ليل وراه نهار، هيك منعرف. بس الشمس لما بتطلع عنا بتخلينا نخاف منها، لأنه بتفرجينا كيف رفيقي اللي كان معي امبارح حاضر واليوم صار تحت التراب وتحول لماضي. بهذا البيت ساكن رفيقي إبراهيم خسر، بس ما خسر مثل أحمد بربطة خبز، لا، إبراهيم فقد أهله وما ضل غيره. وجود أخته الصغيرة اللي كانت معه على طول خلته يكون جنبها كل يوم قبل ما يروح على شغله. ايام زودي من وراه جول. لما تطرق 55
يرقدون البطل الشهيد. لا النسب ولا الثاني؟ النسب 6 كراسي. شو يا شحات؟ شو اللي هردون سقف؟ لا ما حرك السلم عن يمين ويسار. في إجرادي. يا أخي ما يكفي عن طول الشارع هذا. الشيء أبو نزله تحت الخلط. يابا من زود هم اللي بقلبي مالي جلد عالناس. يابا أيوب مالي أنا أصبر وأساوي الناس يا يابا هديتني يا دهر، هديتني يا دهر، لو كان صخرة وفوق السكان. يابا والآه في ضامري فرخ فراخ وسكان. أنا ما حاجتي بلوتي وهم اللي بقلبي سكان. يابا حتى زادت علي بلاوي الناس يا يابا. أوف يابا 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 أوف يا يابا يابا أوف. بأخذ إله معك بتحمل تاخذ إله جرحة نيجي مزن باخذ الدبدوب التسوى يسبيك أفناوان. أنا اسمي رامو، عمري 12 سنة. نزحت لهون لما كنت صغير كتير، يعني كبرت ووعيت بهذا الحي. ولما اجيت كنت مفكرة انه هاي هي الدنيا وهاي هي حدودها، بتبلش من عند بيتنا وبتنتهي عند جبل التراب اللي بعيد. بس ورا هداك الجبل ما كنت بعرف شو فيه. ولما كنت اسأل ماما شو في ورا هذا الجبل تقولي في عالم تاني. بس ضل عندي سؤال، شو يعني عالم تاني؟ بهذا المكان كنا نجي نلعب، كان وقت اللعب يمرق بسرعة كتير، وكانت أصواتنا أعلى من أي صوت تاني. ما كان في أي صوت بالدنيا أعلى من أصواتنا، ونتسابق نحنا والوقت، حتى السما كانت عم تضحك معنا. بس الوقت سبقنا وخلى أولاد كتير ما ترجع مع أهلها على البيت. كنا قاعدين هون مبسوطين وعم نلعب أيام عيد. أنا عم دق بالدربكة، اجى الصاروخ فجأة اجى الصاروخ فجأة. أنا طرت من هون لهنيك. حسيت على حالك؟ حسيت يوم الخبط، ما حسيت غير حالي عند حاجز برات الوعر؟ برات الوعر. لا
أنا ساعة خبطت هون الدم هون، لاقي الدم كمان على الشعرين. أنا كنت شو اسمه الهلال عم بشيلني، رفعت راسي بنت صغيرة وأمي عم تبكي. شو فيها البنت؟ شو صاير معها؟ يعني رايحة مصارينا كلها، يعني بجوز ميتي عايشة، والله ما بعرف. شو صار معك وقت خلصت من المشفى وطلعت على الباب؟ أنا كنت حاجز هون، حاجز شعور. خلدون كفر وقال لي كم جنتين تحب هربت السواق، كان بارودي. يعني أنا شو معرفنا في الشغلة. رحت على حاجز فرن، وقعني كمشنا هيك وقعني. مين؟ أبو خلدون. مين معه كان؟ كينون والعسكر تبعه. شو اسمه بتعرف؟ لا واللي معك الهلال الأحمر ما قدروا يعملوا شيء؟ ما أقدر يعمل شيء. لما أطفال بتموت وكل ذنبها لأنها كانت عم تلعب، لازم تعرف إنه إحنا وصلنا لمرحلة اللي كان من زمان شوف هلأ صار أعمى. حال أي طفل بهالحي بيتغير لما يجي فصل الشتي، لأن أغلب الأولاد بيطلع لحتى تلم حطب. بعد ما ينزل المطر كانت الأرض تتغطى باللون الأخضر، وكان هذا الشيء حسسنا بأمان كتير، لأنها كانت تغطي بقع الدم اللي معبية شوارعها والحفر اللي صنعتها الصواريخ. ما كنا بنعرف إنه هون أما نحفر لنحط آخر ذكرى لنا هذا المكان، لأن يمكن ما رح نشوف الشجر هو عم يكبر. كل شي صار معنا خلال هالسنين رح يوصلنا لنظرة عمو أبو طارق اللي كان يقول الفرق بين قيامة الأرض وقيامة السماء وحدة عادلة وحدة غير عادلة.
وجودنا بهالمكان من سنين خلاني أسأل ماما، يا ترى رح أرجع أشوف الشجرة كيف كبرت؟ أو يا ترى فيني أقول للأطفال اللي رح تيجي مكاني لا تلعبوا بالمرجوحة لأنها بتتفجر؟ أو خبرهم إنه تركنا لهم ضحكاتنا على الحيطان؟ ويا ترى رح يعرفوا إنه ما كل الفقاعات فيها تطير، وما كل شي لونه أخضر لازم يكون حلو؟ ونسيت أقولكم، إبراهيم ما قدر يحكي عن حاله. إبراهيم فقد صوته بعد ما فقد أهله، بس حلمه يصير مهندس كبير مثل ما كانت أمه بدها إياه يصير.